المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون، أراد الخبيث ألا يموت. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم، أي الوقت الذي يموت فيه الخلائق، وهو النفخة الأولى. ويقال إن مدة موت إبليس 40 سنة وهي ما بين النفختين. ويقال لم تكن إجابة الله تعالى إياه في الإمهال إكراما له، بل كانت زيادة في بلائه وشقائه. قال رب بما أغويتني أضللتني، وقيل خيبتني من رحمتك، لأزينن لهم في الأرض حب الدنيا ومعاصيك، ولأغوينهم أي لأضلنهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين المؤمنين الذين أخلصوا لك الطاعة والتوحيد. ومن فتح اللام أي من أخلصته بتوحيدك واصطفيته. يعني قراءتان، مخلصين ومخلصين. قال الله تعالى: هذا صراط علي مستقيم. قال الحسن: معناه صراط إلي مستقيم. وقال مجاهد: الحق يرجع إلى الله تعالى وعليه طريقه ولا يعوج عليه شيء. وقال الأخفش: يعني علي الدلالة على الصراط المستقيم. قال الكسائي: هذا على التهديد والوعيد، كما يقول الرجل لمن يخاصمه: طريقك علي، أي لا تفلت مني، كما قال عز وجل: إن ربك لبالمرصاد. وقيل معناه على استقامته بالبيان والبرهان والتوفيق والهداية. وقرأ ابن سيرين وقتادة ويعقوب: علي من العلو أي رفيع. وعبر بعضهم عنه: رفيع أن ينال، مستقيم أن يمال. هذا صراط علي مستقيم، هذا قراءة. لا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أي قوة. قال أهل المعاني يعني على قلوبهم. وسئل سفيان بن عيينة عن هذه الآية فقال: معناه ليس لك عليهم سلطان تلقيهم في ذنب يضيق عنه عفوي، وهؤلاء ثنية الله الذين هداهم واجتباهم، إلا من اتبعك من الغاوين، وإن جهنم لموعدهم أجمعين، يعني موعد إبليس ومن تبعه، لها 7 أبواب أطباق. قال علي رضي الله عنه: تدرون كيف أبواب النار؟ هكذا. ووضع شعبة إحدى يديه على الأخرى، أي شعبة إحدى يديه على الأخرى
أي 7 أبواب بعضها فوق بعض، وإن الله وضع الجنان على العرض ووضع النيران بعضها فوق بعض. قال ابن جريج: النار 7 دركات، أولها جهنم، ثم لظى، ثم الحطمة، ثم السعير، ثم سقر، ثم الجحيم، ثم الهاوية. لكل باب منهم جزء مقسوم، أي لكل دركة قوم يسكنونها. وقال الضحاك: في الدركة الأولى أهل التوحيد الذين أدخلوا النار يعذبون بقدر ذنوبهم ثم يخرجون، وفي الثانية النصارى، وفي الثالثة اليهود، وفي الرابعة الصابئون، وفي الخامسة المجوس، وفي السادسة أهل الشرك، وفي السابعة المنافقون. فذلك قوله تعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. وروي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لجهنم 7 أبواب، باب منها لمن سل السيف على أمتي، أو قال على أمة محمد. قوله تعالى: إن المتقين في جنات وعيون، أي في بساتين وأنهار، ادخلوها، أي يقال لهم ادخلوا الجنة، بسلام، أي بسلامة، آمنين من الموت والخروج والآفات. ونزعنا أخرجنا ما في صدورهم من غل، والشحناء والعداوة والحقد والحسد، إخوانا، نصب على الحال، على سرر، جمع سرير، متقابلين، يقابل بعضهم بعضا، لا ينظر أحد منهم إلى قفا صاحبه. وفي بعض الأخبار: إن المؤمن في الجنة إذا ود أن يلقى أخاه المؤمن سار سرير كل واحد منهما إلى صاحبه فيلتقيان ويتحدثان، لا يصيبهم فيها نصب، أي تعب، وما هم منها بمخرجين. هذه أنص آية في القرآن على الخلود. قوله تعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. قال ابن عباس: يعني لمن تاب منهم. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما على نفر من أصحابه وهم يضحكون، فقال: أتضحكون وبين أيديكم النار؟ فنزل جبريل عليه السلام بهذه الآية وقال: يقول لك ربك يا محمد لم تقنط عبادي من رحمتي، وإن عذابي هو العذاب الأليم. قال قتادة: بلغنا أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم العبد قدر عفو الله لما تورع عن حرام، ولو يعلم قدر عذابه لبخع نفسه. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سعيد المقبري، عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 رحمة، فأمسك عنده 99 رحمة، وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة. فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمة لم ييأس من الجنة، ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار. قبل شيخ الأثر نزل جبريل أيوة، إنه ضعيف. وهي أي أثر؟ أي أثر؟ النبي صلى الله عليه وسلم إيه الحاشية ضعيف. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله عز وجل: قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
في هذه الآية يبين الله عز وجل أن الشيطان لما امتنع من السجود لآدم، وقد أمره الله عز وجل في جملة الملائكة، وقد سبق معنا في الدرس الماضي أن إبليس ليس من الملائكة، وأنه استثني من الأمر وليس استثني من الصنف، وأن الله عز وجل لما قال فسجد الملائكة كلهم أجمعون دل على أن الملائكة كلهم سجدوا عليهم السلام. والملائكة أخبر الله عز وجل عنهم أنهم لا يعصون الله ما أمرهم، فكل أمر يأمرهم الله عز وجل به فإنهم يطيعونه ويسارعون في العمل به. لكن إبليس هو الذي تمرد وعصى واستكبر، وكان مع الملائكة في الملأ الأعلى. فالله عز وجل لما حصل منه الامتناع سأله الله عز وجل وهو أعلم به، فهو العالم بكل شيء، يعلم جل وعلا بالشيء قبل أن يكون، لكن سأله الله عز وجل تقريرا له، فقال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ فقال جوابا لربه لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون، يعني اعترض على ربه. سبق معنا أن هذا عصيان وتمرد، وأن الأوامر الإلهية التي تأتي للعبد ينبغي التسليم لها والانقياد التام لها وعدم المراجعة، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فإن الذي يعارض ربه أو لا يستجيب لأمر الله معارضة لأمر الله يكون فيه شبها بإبليس الشيطان الرجيم. فلما عارض الله عز وجل أبعده الله عز وجل ولعنه وكتب عليه الضلالة والغواية، وقال له فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. فهنا طلب النظرة فقال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون، وهذا الطلب منه من الشيطان نفسه. فلما طلب هذا الأمر الله عز وجل أعطاه إياه بحكمة الله عز وجل يريدها، ويحصل الابتلاء الذي كتبه الله عز وجل على عباد الله. فإن الله عز وجل لما خلق الخلق وكلفهم كما سبق معنا في الدرس الماضي، وأن الله عز وجل خلق الخلائق كلها غير مكلفة إلا الثقلين، فإن الله عز وجل كلفهما وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جعل في ذلك في إبليس وتسليطه على الناس ابتلاء وامتحانا منه جل وعلا، كما قال الله عز وجل وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك. وهذا العلم كما ذكر العلماء علم الظهور
أنه علم ظهور يظهر ويحصل، وإلا فإن الله عز وجل عالم بكل شيء قبل وقوعه، فيجازي الله عز وجل على ما حصل من الناس من الهدى واستجابة لهدى الله الذي أرسل به الرسل وأنزل به الكتب، أو الغواية والاستجابة للشيطان الذي يدعوهم إلى عذاب السعير، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. فهنا طلب الشيطان الرجيم الإنظار إلى قيام الساعة، وهذا الطلب تمرد ثان وضلال إلى ضلال، فلم يكتفي بضلاله بنفسه حتى أراد أن يضل الناس جميعا، وهذا السبب الذي جعله يطلب المهلة والنظرة. ولذلك قال: رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. فهو يريد بهذه الإنظار الإغواء، إغواء الناس وصرفهم عن الحق الذي أرسل الله عز وجل به رسله وأنزل به كتبه وهدى الناس إليه وفطر الناس عليه، فالشيطان يغويهم. وهذا جاء في آيات في كتاب الله عز وجل، كما سبق معنا أن ذكر النشأة الأولى، ذكر خلق آدم وإسجاد الله له الملائكة وعصيان وتمرد إبليس، ذكرها الله عز وجل في سور، في البقرة، الأعراف، حجر، وفي الإسراء، وفي سور كثيرة، كما قال الله عز وجل في سورة الإسراء: قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. هكذا الله عز وجل بين في آيات أن الشيطان أراد الإغواء ورغب فيه وطلب من ربه النظرة إلى قيام الساعة حتى يزداد ضلالا إلى ضلاله وآثاما إلى إثمه. فسبحان الله، هكذا قدر الله عز وجل، وليس إعطاء النظرة إكراما له، بل ابتلاء وامتحان له وبه، ابتلاء له لهذا الشيطان الرجيم، وبه يبتلي الله عز وجل به العباد. هكذا جرت سنة الله وحكمته. الشيطان يريد من الإنسان الغواية والضلالة، فينبغي للإنسان أن يعلم أنه عدو له، كما أخبر الرب الكريم الرحيم بعباده، أخبر عن أن هذا الشيطان عدو وأمر باتخاذه عدوا، فقال جل وعلا: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. وقال العلماء أن فاتخذوه عدوا يعني لا بد أن تتخذه عدوا، لا يكفي أن تعلم أنه عدو فقط، لا بد أن تتخذه عدوا. كيف تتخذه عدوا؟ بأن تمتنع عن ما يغويك به وما يضلك به
مما ذكر في مثل هذه الآيات من الرغبة الأكيدة في إغواء بني آدم، فإنه طلب من ربه ذلك وتحققت لديه الرغبة تامة في إغواء بني آدم. فالذي يطيع الشيطان فإنه يطيع العدو المبين ويعصي ربه الرحمن. فسبحان الله، كيف يصرف الناس؟ تعصي ربك وتطيع عدوك. الرب الرحمن الذي أكرمك، خلقك، فسواك، فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك، رزقك وهداك ودلك. فقال الله عز وجل: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يعني ما الذي يغرك؟ الشيطان هذا اللعين؟ ولا يغرنكم بالله الغرور، ولذلك قيل أن الغرور هو الشيطان. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. فالذي يغر بالشيطان هذا قد وقع في الضلالة والغواية. فينبغي لنا أن نحذر الشيطان الذي الله عز وجل سلطه بحكمة عظيمة الله عز وجل يعلمها، واقتضت حكمته أن تكون. ولذلك أنظره الله عز وجل، ليس إكراما بل ابتلاء له وبه إلى يوم الوقت المعلوم، يعني الوقت قيامة وانتهاء الدنيا. فقال: ربي بما أغويتني لأقعدن لهم. قال: ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. فيزين الشيطان الدنيا ويدخل فيها ويزين المعاصي ويرغب فيها، كما قال الله عز وجل: واستفزز من استطعت بخيلك واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. هذا حال الشيطان، فهو يستفزز الناس الغاوين الذين يقبلون استفزازه. والله عز وجل سلطه بهذه الأحوال والأمور: واستفزز من استطعت منهم بصوتك، كما قيل أنه الغنى، بصوتك، وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، يعني بكل الأحوال وبكل الطرق، وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. وقال الله عز وجل: إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله. وقال: لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. هذا الشيطان، وهذا أمر سبحان الله ملاحظ في الإغواء الذي يفعله الشيطان، لكن هذا الإغواء يجد قبولا من الغاوين فيدخل عليهم ويزين لهم، ولو اعتصموا بالله واهتدوا بهداه لما كان للشيطان عليهم سبيل ولما كان للشيطان عليهم سلطان.
حتى إنه يوم القيامة كما مر معنا في سورة إبراهيم وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم فلا تلوموني ولوموا أنفسكم وعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. فالشيطان ليس له سلطان بمعنى القوة كما ذكرها البغوي رحمه الله في تفسيره، وقال بعض العلماء الحجة، لا حجة ولا قوة، فليس له حجة وليس له قوة، وإنما له التزيين والإغواء. فمن قبل هذا التزيين والإغواء ومال إليه واستجاب للشيطان فإنه يسلكه مسالك الضلالة والغواية، ثم يوم القيامة يتبرأ منه ويقول وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. هذه دعوات الشيطان بالإغواء، التزيين، ولا أضلنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله. انظر اليوم كم يغير هؤلاء الضلال من الكفار خلق الله بأشكال عجيبة سبحان الله. فتجد شاهد الآية سبحان الله، شاهد الآية واقع. اليوم تنظر صور وأحوال بعض الكفرة الذين يغيرون خلق الله فتكون أحوالهم مخيفة. هذا من الشيطان الذي الذي سلطه الله فاستجابوا له فأغواهم، وأمرهم فغيروا خلق الله، وأمرهم فاستجابوا له. فهذا الشيطان الرجيم ينبغي أن نحذر من إغوائه، وأن نلجأ إلى ركن وثيق وهو ركن الله عز وجل. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. فيعتصم العبد بربه، يستجيب لأمره، ويحذر من الشيطان الذي حذره ربه عز وجل. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. ثم قال جل وعلا إلا عبادك منهم المخلصين. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. عباد الله المخلصين الذين أخلصوا لله وأخلصوا أمرهم لله واعتصموا بالله، فإن الشيطان ليس له سبيل عليهم ولا طريق عليهم، لأنهم اعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله. فمن أخلص دينه لله واعتصم بالله فإن الشيطان لا يستطيعه ولا يقدر عليه. قال الله عز وجل جوابا للشيطان قال هذا صراط علي مستقيم. يعني هذا الصراط المستقيم هو من سلكه فإنه يؤول به الأمر إلى الهدى، حتى كما قال روي عن عمر رضي الله عنه قال حتى يهجم به إلى الجنة. يعني هذا صراط علي مستقيم، يعني الصراط الذي الله عز وجل جعله وبينه وأظهره وأنزل به كتبه وأرسل به رسله، هذا صراط ظاهر بين.
من سلكه فلا يخاف. قال هذا صراط علي مستقيم، يعني من سلك صراط الله، فإن الصراط الله يدل إليه ويسلك بالعبد إليه ويهجم به إلى جناته، لأن الصراط المستقيم هو صراط الله، كما قال النبي، كما خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مستقيما، وخط على جنباته خطوطا ملتوية معوجة، قال هذا صراط الله. وهذه الطرق الطرق الملتوية هذه طرق الشيطان والغواية، على كل طريق شيطان يدعو إليها. فمن سلك صراط الله نجا. هذا صراط علي مستقيم، هذا وجه في التفسير، ووجه أن هذا على جانب التهديد، أن من سلك طريق الغواية فإن الله عز وجل يهدده بالضلال وبالعذاب، كما قال الله عز وجل إن ربك لبالمرصاد. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. فبين الله عز وجل أن عباده الذين أخلصهم الله عز وجل لطاعته ليس للشيطان عليهم سلطان، لكن من اتبع الشيطان فإنه اتبعه بالغواية والضلالة، وليس بما ادعى الشيطان أن له سلطان، فليس له سلطان عليه. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وهذه فيها وجهان في التفسير. قيل إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، جميع العباد ليس للشيطان عليهم سلطان، لأن الله عز وجل لم يجعل لإبليس اللعين الرجيم سلطان على أحد بمعنى قوة أو حجة، بل إن الله عز وجل جعل الشيطان، جعل كيده ضعيفا، فيكون إن عبادي يعني جميع العباد ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. ويؤيد هذا القول أن الشيطان لما يقضى الأمر ويدخل أهل النار النار كما مر معنا في سورة إبراهيم، يقول الشيطان: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان. فليس للشيطان على أحد من عباد الله سلطان، لكن الذي غوى وضل هو الذي جعل للشيطان عليه طريقا، فاستجاب لغواية الشيطان، لإغواء الشيطان وضلاله. أما أن الشيطان له قوة على أحد من عباد الله فليس له قوة. وكذلك أن الله عز وجل يجعل عباده المخلصين أيضا يحفظهم الله عز وجل، كما قال الشيطان نفسه: إلا عبادك منهم المخلصين. فالعباد الله عز وجل الذين أخلصوا لله الشيطان ليس له طريق عليهم. فهنا في قول الله عز وجل: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين،
يمكن أن يقال جميع العباد ليس للشيطان عليهم سلطان، ويدخل فيهم أيضا على بوجه أولى وأحرى العباد المعتصمون بالله المؤمنون به، فإن الشيطان ليس له عليهم سلطان من باب أولى وأحرى. لكن هل يقال أن للشيطان على أحد سلطان؟ لا، لأن الشيطان كيده ضعيف، ولم يمكنه الله عز وجل إلا بالوسوسة والإغواء والتزيين. وهذه الوسوسة والإغواء والتزيين هل هي قوة؟ ليست قوة، هي وجدت محلا في القلب قابلا لهذا، فلما قبل الغاوي إغواء الشيطان حصل له ذلك، وحصل الشيطان من الغاوي مبتغاه. أما من اهتدى بهدى الله واعتصم بالله واستجاب لأمر الله فليس للشيطان عليه سبيل. فهذه مسألة مهمة، أن الشيطان كيده ضعيف، وأقصى ما يصل إليه أن يوسوس ويزين، كما أخبر الله عز وجل عنه في الآيات التي ذكرت في شأن الإغواء والتزيين. هذه كلها من الوسوسة. هل الشيطان يحدث الإنسان؟ هل يقابل الإنسان؟ هل يرغم الإنسان؟ هل له سلطان على الإنسان؟ لا، كل هذا لا، لكن له في الإغواء والوسوسة والتزيين والإضلال. فلما يجد عند الإنسان الرغبة في ذلك يغويه، ثم لا يزال يزيد في إغوائه حتى يبلغ في الإغواء والضلالة مبلغا عظيما. لكن من اهتدى بهدى الله واستجاب لأمر الله فإنه لا يضره الشيطان، ولا يستطيع الشيطان أن يصل إليه، وما كيد الشيطان إلا ضعيف، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. لما جاء الصحابة رضي الله عنهم يشكون إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالوا: إن لا يجد أحدنا في قلبه ما لو ألقي من السماء حتى يكون حممة، يعني فحمة، أحب إلي أحدنا من أن يحدث به، يعني من الأشياء التي يستعظمها الإنسان من وسوسة الشيطان. فقال: أو قد وجدتموه؟ الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. فالشيطان يوسوس، وهذه الوسوسة يعني تحصل منه على الناس كلهم، لكن الله عز وجل يحفظ عباده الذين يلجؤون إليه ويستعيذون به، كما قال الله عز وجل: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. وأنزل الله عز وجل في شأن الشيطان سورة: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. الوسواس هذا الشيطان الذي يوسوس، وكيده في هذه الوسوسة والتزيين والإغواء. ثم وصفه الله عز وجل بأنه ايش؟ خناس. الخناس يخنس ويهرب، فالشيطان ضعيف، ينبغي ألا يحصل في قلب العبد تعظيما للشيطان أو خوفا منه، وإنما يستعيذ العبد برب عز وجل. ولذلك إذا ورد في بعض الآثار أنه لما زل واحد قال: تعس الشيطان، قال
النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقل ذلك فإن الشيطان يتعاظم. الشيطان يتعاظم إذا شعر أن الإنسان يخافه أو أنه ينسب إليه الأعمال التي لا يستطيعها. فقوله تعس الشيطان أن الزلة كانت بسبب الشيطان، لا. مثل ما لو شرق إنسان قال بعضهم شرق الشيطان، لا، ما ينبغي. فليس الشيطان هو الذي يشرقك، وليس الشيطان الذي يزلك في مشيك أو قدمك. الشيطان ضعيف، فإذا لجأت إلى ربك استعذت به من الشيطان فإن الله يعيذك. وأن هذا الأمر الذي الله عز وجل سلط به الشيطان هو بالإغواء والوسوسة. فالذين اتبعوا الشيطان هم من؟ هم الغاوون، نعم، الذين أشار الله عز وجل إليهم في هذه الآية وفي آيات أخرى: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. فانتبه أن تكون من الغاوين. فالغاوي هو الذي يقبل من الشيطان الغواية، والغاوي هو الذي يقبل من الشيطان تزيين المعصية وتحبيبها، وكذلك تزيين المظاهر الدنيوية حتى يذهب في الدنيا كل مذهب ويغفل عن الآخرة. فهذا كله من تزيين الشيطان، فيحذر الإنسان المؤمن من هذا. فإذا حذر من ذلك وعلم أن هذا كله من الشيطان واستعاذ بالله منه فإن الله يحفظه. ولم يجعل للشيطان على أحد من العباد سلطان إلا أن يقبل الإنسان إغواء الشيطان، فهو الذي فتح الباب على نفسه، وهو الذي سلط الشيطان على نفسه. ولذلك قال الشيطان: فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فينبغي أن نعرف هذه الحقيقة، وأن نستعيذ بالله من الشيطان، وأن نقبل الهدى الذي أرسل الله به الرسل وأنزل به الكتب، وأن نحذر العدو اللدود الذي هو الشيطان، الذي طلب من ربنا النظرة حتى يغوينا على مدار التاريخ، يغوي وله أتباع وجنود في الغواية والضلالة. فنحذر من ذلك كله. فإذا استعذنا بالله عز وجل فإن الله يعيذنا ويحفظنا. وهذه السورة التي أنزلها الله عز وجل في الوسوسة، في وسوسة الشيطان، هي من المعوذات: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. كم من رجل أو امرأة عابد يعبد الله عز وجل ويتقرب إلى الله دخل عليه الشيطان هذا المدخل فأفسد عليه وضوءه أو صلاته أو عبادته بالوسوسة. والسبب إيش؟ ما السبب؟ أنه قبل الإغواء. جاء الشيطان قال: أنت ما توضيت، أنت ما غسلت، أنت ما كبرت تكبيرة الإحرام. هنا هذه الشرارة البداية، فاحذر أن تكون منهم. فهذا غوى بقبول هذه الوسوسة. فإن الشيطان أيضا يوسوس في العبادة وفي الطاعة، ويوسوس في أشياء كثيرة، وكيده كله قائم على الوسوسة فقط والإغواء. أما أن له سلطان عليك، رجل يريد أن يصلي فيكبر فلا يستطيع أن يكبر، الله أكبر الله، يجلس مدة وهو يريد أن يكبر. من الذي فعل بك هذا؟ أنت قبلت من الشيطان أولا. فلما قبلت أولا
ودخل عليك الشيطان هذا المدخل، سار بك في الغواية في هذه الوسوسة، وهذا نوع من أنواع الوسوسة من وسوسة الشيطان التي يجب أن نحذر منها. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.